بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا زلنا في الحديث عن القسم الثاني طبيعة الموجية للضوء، والجزء الثالث منه وهو الأصباغ. تحدثنا في القسم الأول عن الطبيعة الموجية للضوء، وحاولنا نفرق هل الضوء أو نجيب على السؤال هل الضوء له طبيعة موجية ولا طبيعة جسيمية، وعرفنا الموضوع ده. النوع أو الجزء الثاني تحدثنا فيه على الألوان، وقلنا يا جماعة الأصل في الألوان هو عملية الانعكاس. اليوم سنتحدث بقى على مين؟ على الاصباغ. تعال نشوف هناك فرق بين الاصباغ والالوان، فرق جوهري ومحدش بياخذ باله منه. وهنا بيحدث اللبس بين الاصباغ والالوان، وتلاقي نفسك في الاخر ما فاهمش اي حاجه في اي حاجه، او اجابتك حتطلع صح واحيانا تطلع غلط. هقول لك بقى ليه امتى اجابتك تطلع صح وامتى اجابتك تطلع غلط لو ركزت مع الاستاذ كويس في كلام اللي حيقول. تعال نشوف ايه الاصباغ. كلام الاصباغ الاساسيه. طبعا هو فرق بين الاصباغ والالوان. الاصباغ طبعا بتكون دائما من المعادن، بينما المواد الملونه بتكون احيانا لها مصادر طبيعيه واحيانا مصادر صناعيه، لكن الاصباغ تكون من المعادن. ليه؟ تصنع عاده من المعادن. طيب، الصبغه الاساسيه. ايه هي الصبغه الاساسيه؟ ركز بقى معايا كويس. الصبغه الاساسيه هي الصبغه التي لها القدره على امتصاص لون اساسي واحد وتقوم بعكس اللونين الاخرين. الموجز أن الصبغة الأساسية سميت على الأساس عملية الامتصاص وليس الانعكاس. شوف أهو، تمتص لون أساسي وعشان كده سميها أساسي. يبقى الأصل في الأصباغ يا سيدي الفاضل هو الامتصاص وليس الانعكاس. طيب، عشان تمتص لون أساسي واحد سميناها صبغة أساسية. طيب، وتقوم بعكس اللون الآخرين، اللون من اللون الأبيض. طالما هتعكس لونين إذا هي هتظهر بلون ثانوي. ليه؟ لون ثانوي مزيج من اللونين اللي هينعكسوا، وعشان كده اهو. لذلك تظهر بلون هو عباره عن لون ناتج من اتحاد لونين اساسيين لون ثانوي. عرفنا بقى يا جماعه ليه الاصباغ الاساسيه الوانها الوان ثانويه؟ لانها تمتص لونا واحدا اساسي، لذلك سميت اساسيه. طيب، ليه بتبدو بالالوان الثانويه وليس الالوان الاساسيه؟ ليه؟ انها تعكس لونين. الخلاصه. طيب، هذه الصبغه الاساسيه هم الثلاث: الاصفر والازرق وهو السماوي والارجواني. تعال في ضوء ذلك نعرف الصبغه الصفراء. اوعى تقول لي لا ابدا بالامتصاص، ما تمتص. فالصبغه الصفراء اهم. تمتص مين يا جماعه؟ طالما هي صفراء اكيد عكست الاخضر والاحمر، عشان كده بدت لنا وكانها صفراء. اذا مين اللي امتصت اللون الازرق اهي. فالصبغه الصفراء تمتص اللون الازرق الاساسي، عشان كده سميناها صبغه اساسيه. إلى أنها تعكس اللون الأخضر والأحمر، فتبدو لنا وكأنها باللون الأصفر وهو لون ثانوي. يا رب نكون عرفنا سميناها ليه أساسية ولو لونها لون ثانوي. طيب، يلا جاوب كده. الصبغة الأرجوانية حتمتص مين؟ في هذه الأرجوانية. طالما هي أرجوانية أكيد هتعكس الأزرق والأحمر بكون اللون بتاعها. طيب، حتمتص مين؟ الأخضر، اللون الأساسي الأخضر. عشان كده سميناها ليه صبغة أساسية؟ إنها تمتص اللون الأخضر وتعكس مين؟ اثنين التانيين. ليه؟ عشان كده ظهرت باللون ثانوي. طب الصبغه السماويه اللي هي دي، طالما انها سماويه يبقى اذا هي واضح انها هتعكس اللون الاخضر واللون الازرق وهتمتص اللون الاحمر. يبقى الاساس يا جماعه في الاصباغ الامتصاص وليس الانعكاس. الانعكاس يفسر اللون بتاعها، لكن ليه اسمها اساسيه؟ لانها تمتص. ويوم تجاوب على كل سؤال جاوب بالامتصاص وليس بالانعكاس، وهنشوف الكلام ده ان شاء الله. طيب، من حيث الموقع زي ما خدنا في الالوان سهله خالص. الصبغه السماويه كل واحد يمتص اللي في وشه. فاكرين الالوان المتامه كل واحد يبقى متكامل لونه في وشه، ونفس الكلام في الاصباغ بقى. كل صبغه تمتص اللون السماوي يمتص الاحمر، والاصفر يمتص الازرق، والاخضر يمتص من الارجوان. خلاص. تاني بس الصبغه الصفراء تمتص اللون الازرق، والصبغه السماويه تمتص اللون الاحمر، والصبغه الارجوانيه تمتص اللون الاخضر. كل واحد صبغه تمتص اللون اللي مقابل لها. بس نبدا بمين؟ نبدا بالالوان الثانويه وليس الاساسيه. يعني بقول الصبغه السماويه تمتص اللون الاحمر، اوعى تقول الصبغه الحمراء تمتص اللون السماوي، لا.
الصبغة السماوية تمتص اللون اللي في وشها أحمر، والصبغة الصفراء تمتص اللون اللي في وشها أزرق، والصبغة الأرجوانية تمتص اللون الأخضر. نبدأ بحديثنا من الألوان الثانوية ليه؟ إن هم دي الأصباغ الأساسية. طيب جميل. ولاحظ طبعا الألوان الأساسية الأصباغ هي الألوان الثانوية للضوء. تمام، الحوض عرفناه. هتكلم عن الصبغة الثانوية الأساسية. عرفنا أرجواني وأزرق وفاتح، الأزرق الفاتح والأرجواني والأصفر، دول الأصباغ الثانوية. طب لو مزجناهم هيحصل إيه؟ تعال نجاوب بالقاعدة ونجاوب بالشكل. تفسير مزج الأصباغ اللي كل الناس بتجاوب عليه غلط أهو. أنا هقول لك أنت زي حتجاوب وإجابتك غلط. تعال أنا هنتظر شوية أهو. جاوب كده أنت، هيطلع إيه اللون اللي هيطلع؟ طب أنت هتقول اللون أصفر يا أستاذ، في أخضر وأحمر، تمام، والسماوي في أخضر وأزرق، هم الثلاثة جوا. الأخضر جاء والأحمر والأزرق، بس الأخضر جاء مرتين، يبقى اللون أبيض مائل للأخضرار. طب الكلام ده كلام مساطيل ما ينفعش خالص. طب قول يا أستاذ اللي عندك. أنا قلت لك الأصباغ تقوم على أساس الامتصاص وليس على أساس الانعكاس. يعني الصبغة الصفراء اسأل نفسك بقى، تمتص أي لون؟ شوف دي الإجابة، مش تعكس أي لون. الصبغة الصفراء تمتص مين؟ واضح إن الصبغة تمتص اللون الأزرق. حلو، يبقى الأزرق كده ضاع، جينا لون أبيض بثلاثة. الأصفر أكل من اللون الأزرق، يبقى الصبغة الصفراء أكلت اللون الأزرق من الضوء الأبيض. والصبغة السماوية هتاكل اللون الأحمر، ده تمتص اللون الأحمر. يبقى اثنين دول، واحد امتص الأزرق واحد امتص الأحمر. ماذا تبقى؟ تبقى اللون الأخضر. هيظهر باللون إيه؟ هيظهر باللون الأخضر. الأخضر، تمام. طيب الصبغة السماوية والأرجوانية. السماوية فين؟ هون. السماوية بتمتص اللون الأحمر، شو أساس الإجابة؟ الامتصاص. والأرجوانية يمتص اللون الأخضر. خلاص كده الأحمر ضاع والأخضر ضاع، لم يتبقى غير الأزرق هو اللي حيظهر. طيب يلا، الصبغة السماوية حتبتلع اللون الأخضر، حتاكله على طول تمتص. والصبغة الصفراء بتمتص اللون الأزرق، يبقى الأخضر ضاع والازرق ضاع، من تبقى؟ يتبقى غير اللون الاحمر. شوف الاجابه ازاي. الاجابه عند مزج الاصباغ تقوم على اساس الامتصاص وليس على اساس الانعكاس. يا رب تكون وصلت. طيب ده من حيث التفسير. طب من حيث الشكل، من حيث القانون، هذه القوانين يا جماعه. الالوان الاساسيه والثانويه الاصباغ تصل في شكل 17. فعند خلط صبغه صفراء مع صبغه زرقاء، تعال نشوف الاصفر ليس نفسه حيمتص مين؟ الاصفر يمتص الازرق. طب والزبغه الزرقاء الفاتحه اللي هي السماء هتمتص مين؟ مين اللي في وشه على طول؟ اللون. هو يمتص اللون الازرق الفاتح، اللون الاحمر. الاحمر ضاع والازرق ضاع، مين اللي فاضل باللون؟ حفظش غير اللون الاخضر ويظهر اللون الاخضر. وتبقى ايه؟ تشكيل الصبغه الخضراء. لا غير ايه؟ الصبغه الخضراء. طيب عشان كده يا جماعه الاصباغ الثانويه لونها الوان اساسيه. تعال بقى نفسرها يا استاذ من حيث المسمى، نفسرها من حيث اللون. سميت ثانويه ليه؟ لانها تمتص لونين. طيب ليه لونها احمر واخضر وازرق؟ على اساس الامتصاص، انها بتمتص لونين فيتبقى لونا واحدا. فاذا سقط ضوء ابيض بثلاث الوان، الصبغه الثانويه هتمتص لونين وهتعكس لون واحد. طالما هتعكس لون واحد هيعكس لون اساسي. ده سميناها ليه ثانويه وليه لونها لون اساسي. سميت صبغه ثانويه تمتص لونين على اساس الامتصاص، بينما هناك الماده الملونه اللون الثانوي بيعكس لونين، لا هنا يمتص لونين. طيب هتعكس لون واحد، طالما هتعكس لون واحد هيكون لون اساسي. ده من حيث المسمى ومن حيث اللون. طيب من حيث المفهوم بقى، تعال أهم. أن الصبغة التي تمتص لونين أساسيين وتعكس لونا واحدا تسمى الصبغة الثانوية. ليه ثانوية يا أستاذ؟ تمتص لونين. كلمة ثانوي متعلقة بلونين. هناك في المواد الأولى تعكس لونين، هنا لا، هنا تمتص لونين وتعكس لونا واحدا. وطالما تعكس لون واحد أكيد حيكون لون أساسي. وألوان الصبغات الثانوية الأحمر الذي يمتص، أهو شوف جواب الامتصاص. ما قالش الذي يعكس، الذي يمتص الضوء الأخضر والأزرق.
والأخضر الصبغة الخضراء دي تمتص مين؟ الذي يمتص الضوء الأحمر والأزرق، هي تمتص اثنين وتعكس إيه؟ اللون، وتمتص اثنين وتسيب واحد ينعكس، والأزرق شوف كل إجابة قائمة على أساس الامتصاص وليس الانعكاس. ما أجيب سيرة الانعكاس خالص. إذا الفرق بين الألوان والأصباغ، الأصباغ قائمة على أساس تمتص مين، أما الألوان على أساس الانعكاس. وده الفرق الجوهري الوحيد بين الأصباغ والألوان. آه. لاحظ الألوان الأساسية الأصباغ هي الألوان السنوية، وضحنا الكلام ده. تعال بقى هنا المعضلة المهمة، زي ما كان شوية من شوية كان في معضلة، تعال بقى المعضلة الأفظع، مزج الأصباغ الأساسية والأصباغ الثانوية. احنا أخذنا لما نمزج أصباغ أساسية. طيب لما نجيب بقى واحدة أساسية وواحدة ثانوية هيحصل، أنتوا فاكرين الكلام ده كان بيحصل إيه في الألوان؟ أهو فاكرين اللون الرسمة دي؟ الألوان التامة كان لما نجيب لون أساسي ولون ثانوي كان بيظهر اللون الأبيض. ليه؟ قلنا اللون الثانوي جايب اثنين معاه، بالإضافة اللون ده يعني الأصفر قلنا جايب الأخضر والأحمر، هنحط عليه أزرق هيبقوا الثلاثة يكونوا الأبيض. ده فين؟ في الألوان. طيب أما الأصباغ لا، الأصباغ موضوع مختلف خالص. وهنتكلم برضه زي ما هناك متهمتان ومتكاملتان، برضه هنا نفس الكلام، الصبغتان متهمتان، ولكن الفرق جوهري كبير بينهم. الفرق على سبيل يا جماعه فسر في ضوء الامتصاص. تعال نشوف. يلا كده، انا قلت لك صبغه اساسيه صفراء وصبغه ثانويه زرقاء، هيحصل ايه؟ اوعى تقول لي انعكاس ولا، فسر الامتصاص، روح شوف نفسك ده بيمتص مين وده بيمتص مين. تعال، الصبغه الصفراء تمتص اللون الازرق، احنا قلنا كل واحد يمتص اللي في وشه. الصبغه السبع تمتص الازرق ضاع. طب ذات نفس الصبغه الزرقاء فاكر تمتص مين؟ قلنا ثانويه ليه نمتص لونين، هتمتص الاخضر والاحمر. الله، ده كلهم راحوا. الصبغه الصفراء امتصت اللون الازرق، والصبغه الزرقاء عشان هي ثانويه تمتص لونين، تمتص اكيد اللونين مش بتوعها، تمتص الاخضر والاحمر. الله، يبقى اللون الابيض ما فضلش فيه حاجه. الصبغه الصفراء اكلت اللون الازرق، والصبغه الزرقاء نفسها اكلت الاخضر والاحمر. مين فضل حاجه؟ ولا حاجه. حلو، يظهر اللون الاسود. شو بقى ازاي؟ عكس ما انت متوقع. يبقى الالوان المتهمه هناك دائما كانت على اساس الانعكاس، اما دي لا، على اساس الامتصاص. الارجواني شو اسال هيمتص مين؟ ايه وعاد يقول هيعكس مين؟ ولا هو تكون مين؟ لا، الارجواني يمتص الاخضر، راح الاخضر. والاخضر ذات نفسه الموجود ده هيمتص اثنين، الازرق والاحمر، براحوا هم الثلاثه. يبقى الصبغه الارجوانيه تمتص اللون الاخضر، واحد شكل سميناها اساسيه، بينما الصبغه الخضراء تمتص اثنين، شكل سميناها ثانويه، الاحمر والازرق، بيمتصوا هم الثلاثه. اخوان الارجواني ده ابتلع الاخضر، والاخضر اللي جايبينه ابتلع الاحمر والازرق، كلهم ابتلعوا. يبقى هم اثنين على بعضهم هيمتصوا اللون الابيض كله، واحد يمتص اللون الاخضر والثاني هيمتص الازرق والاحمر، خلص الموضوع، مش هيتفضل ولا حاجه. يبقى اللون الاسود برضه. اظن بقى تفسر ثالثه لوحدك انت. تعال، الصبغه السماويه امتصت الاحمر، ضل الاحمر ضاع من الضوء الابيض، فهذا شغل لونين في الضوء الابيض، يا ترى مين فيهم هينعكس؟ قالت لك الصبغه الحمراء انا بمتص الاخضر والازرق كمان. طب يعني ضاعهم الثلاث، مفيش حاجه موجوده، يبقى الضوء الابيض مفيش ولا حاجه منه هتنعكس. السماويه هتمتص اللون الاحمر، والصبغه الحمراء هتمتص الاخضر والازرق، لم يتبقى شيء، ويظهر باللون الاسود. يا رب فهمت تكونوا ايه الفرق بين لما امزج لون اصفر ولون ازرق، وايه الفرق بين امزج صبغه صفراء وصبغه زرقاء، والفرق اساسا بينهم كبير. هناك يتكون اللون الابيض لان احنا نتكلم باساس مفهومنا الانعكاس، بينما هنا يتكون اللون الابيض اسود. ليه؟ لانه حيمتصوا الثلاث الوان، هناك حينعكسوا الثلاث الوان فيظهر اللون باللون الابيض. هنا بقى في الاصباغ حيمتصوا الثلاث الوان، مش هنعكس حاجه، وذاك يبدو الجسم كأنه باللون الأسود. أوكي شباب، يا رب أهل. ده الأساس. إذا يا جماعة ما نلخبطش بين الألوان والأصباغ، والفيديو مهم جدا. هو
قول الفصل ما بين الألوان والأصباغ. يا رب تكون المعلومة وصلتكم وعرفت الأمور دي إن شاء الله. الربط بالكيمياء، طبعا هو جاب الطوابع الملونة هي على أساس الربط بالكيمياء. اللي احنا عايزين نقول الطابع الملون يتكون مع صبغات ومعادن، اللي عاوز أقول الحتة دي تستمر هذه المركبات في أداء وظائفها في عكس وامتصاص الأطوال الموجودة، إلى أنها أهم حاجة كل من يحافظ على تركيبها الكيميائي في المزيد دون تغيير. يعني التركيب الكيميائي بتاعها بيقعد كما هو. عشان كده اساس الموضوع عمليه الكيمياء. الربط الاحياء هو بقى الاهم. الحمد لله رب العالمين ان الشمس ضوءها ابيض. النباتات فيها صبغات كلوروفيل. الصبغات دي مالها؟ تمتص اللون الاحمر ونوع يمتص اللون الازرق. طيب ايه فضل؟ اللون الشمس ابيض الحمد لله. وعشان كده في ضوء الشمس تبدو الالوان والوانها الطبيعيه. ليه؟ لان لون الشمس يحتوي على كل الالوان، فكل واحد يمتص اللي عاجبوش ويعكس اللون بتاعه. عشان كده تبدو الاجسام وكانها في الوانها الطبيعيه في اللون الابيض. طيب نزل الشمس على النباتات، الكلوروفيل اللي في الاوراق ده صبغه الكلوروفيل امتصت اللون الاحمر والازرق. ماذا تبقى؟ اللون الاخضر هو اللي انعكس، واذا تبدو النبات كانها باللون الاخضر. طيب اللون الاحمر والازرق لم تصح يروحوا وين؟ ايوه هيستخدموا النبات في عمليه البناء الضوئي. احنا قلنا النبات لازم يتعرض لاشعه الشمس عشان يقوم بعمليه البناء الضوئي. ايه بقى اللون الابيض يتكون من ثلاثه، هو هيعكس اللون الاخضر عشان يستهلك الشغل الاخضر، ويستعمل اللون الاحمر واللون الازرق جوا بقى في المعده بتاعته ليه، ويطحن بيهم عشان يعمل عمليه البناء الضوئي. يا رب نكون فهمنا الموضوع. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.